نكمل شرحنا أصدقائي المبرمجين في الدخول إلى كشف كتاب معين أو الدخول إلى كشف مستعير معين. نحن لدينا في هذا الظل كشف الكتب. إذا نقلنا عليه لاحظنا يوجد عدة كتب. لنختار كتاب معين. هذا الاختيار عندما ننقل مزدوجة على هذا الكشف يعرض لدينا الكشف الخاص بهذا الكتاب. والأمر مشابه عندما نختار كشف مستعير معين وننقل مزدوجة على اسم المستعير يظهر لدينا كشف خاص بهذا المستعير. لنرى الخطوات البرمجية التي نفذت هذه الأوامر. نلاحظ أن كشف الكتب تم الدخول مثل ما رأينا إلى user form 4 GMM. user form 4 GMM موجودة هنا، وهي عبارة عن أداة لعرض أسطر موجودة ضمن خلايا الإكسل. أما عندما نضغط مزدوجة في هذه الأداة نلاحظ أن المتغير يأخذ ما هو قيمة list book 2. الليست بوك 2 هي هذه الأداة. فإذا المتغير عندما يأخذ قيمة الليست بوك 2 ويقوم بعملية البحث عن طريق العمود H يحصل على رقم الملف، رقم ملف الإكسل، وبذلك يغلق هذا الملف الذي يحتوي على أسماء كل الكتب ويعود ويطلب ويغلق الفورم الذي نحن عليه ويعود ويطلب فتح ملف إكسل بهذا الامتداد الذي هو أيضا موجود بالCOS وهو خاص بالكتاب. وفي النهاية يطلب أن تفعل واجهة user form 22M التي هي خاصة بكشف الكتب. فإذا هذه هي المراحل الخاصة باستعراض كشف الكتاب المعين عندما ننقل مزدوجة على الاسم. لكن لنلاحظ المراحل الخاصة بالمستعير. المستعير سوف نذهب إلى user form 4 جيم زد 7 ثم ننقل مزدوجة. أيضا الأمور متشابهة عندما يأخذ المتغير قيمة الليست بوك 2 ويقوم العمود A بالبحث على هذه القيمة ليحصل على رقم الملف. عندما يحصل على رقم الملف يغلق ملف الإكسل الداتا زد 7 الذي يحتوي على أسماء كل الكتب، ويغلق الملف ويغلق الفورم الذي نحن عليه، ثم يطلب من المتغير أن يأخذ الامتداد ويزيد له رقم الملف الخاص بالمستعير ويطلب فتح ملف المستعير. وفي النهاية يطلب تفعيل user form 22Z7 الذي هو خاص بكشف المستعير. هذه هي الخطوات البرمجية الخاصة لليوم. إن شاء الله نلتقي غدا في درس جديد.